بعدكم ما فهمتوا يا قرود تدعوا الإسلام. اللعبة على سوريا. جون ماكين اللي قتل العراقيين، قتل مليونين عراقي، وعد بديمقراطية مش موجودة، وهتك دين ليبيا ودين الصومال وعم يخرب الوطن العربي، يدعو إلى ضربات على سوريا ومبسوطين انتم فقط بس مشان حفظ الدماء السورية، فقط بس مشان الحرية بسوريا، فقط بس مشان ديمقراطية بسوريا، لأنه كثير بيحب الإسلام. هو ما بتفهموا انتم؟ لكسمكم على أمه، لكسمكم عم شيوخ الضلال كلها سوا. ما يجرب يدق بسوريا، آلاف الصواريخ ستسقط، ستنهمر على دين أمهم بخيم العربان بإسرائيل بتركيا، وراح يولع لبنان بظهره للقد المنطقة كلها إذا بترجع. ما كنتوا تفهموا لك إخوات الشرموطة إنه هي مؤامرة، ما بدكش تفهموا. جون ماكين حبيبكم هلا صار أكبر مجرم إيديه ملوثة بالدم العراقي المسلم، صار بده تحرير سوريا. ها ما كنتوا تفهموا بعد إنه أهداف أكبر ما إنه حرية وديمقراطية. نفذوا الحرية بليبيا اللي عم تتقسم اليوم، نفذوها بالعراق اللي موعود فيها. روحوا كسمكم، اقحطوا عن ايرنا عن دين امكم اخوات بلاعه، اذا بتفهموا ولا فيكم جنس العقل يا اولاد.